واقعه بالفراش، لا فد يوم شفتك تشكين من راسك، ولا فد يوم شفتك تشكين من سنونك، ولا فد يوم شفتك شاده مغذي. هاك شوف نسوان اصدقائي 24 ساعة دكاترة على نسوانهم، هاي توقع، هاي تتمرض، الا انت رب العالمين مثل الصحة وعافيه اكثر من عندي. الله يستر. ويل علي، اخ ظهري. الله يستر. لا مفاصل، لا وجع راس، لا قلب، لا سنون، لا كل شيء ماكو.